السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة أثاث مستقبل علمه. كما وعدتكم وكما عودتكم دائما مع الجديد، هذه المرة جبنا لكم موديل غوتشي، موديل جديد كليا، موديل 2023 كما راكم تشوفوا فيه. موديل ما شاء الله قمة روعة في غاية الجمال والأناقة. حنا ما نركزوش غير على الجمال والأناقة، حنا نركزوا على الصح و la finition وال solide. chambre تعود solide هذاك هو الصح، ما يهمش الجمال تاعها. طول خزانه مترتين و50 سنتيمتر، ارتفاع مترتين و20، العرض 60 سنتيمتر. الخدمة تاعها كامل en bois rouge كما راكم تشوفوها، بالعرصه ال côté تاعها بال huit، حاجة solide، حاجة صحيحه متينه. ال carcasse كامل en bois rouge كما راكم تشوفوا فيها. الشكل الخارجي تاعها ما شاء الله، اربع ابواب كما راكم تشوفوا، زوج ابواب مفتوحة وزوج ابواب منزلقه. les étagères اللي فيها من داخل 10. الشكل الخارجي تاع الابواب نتبعوه بشوية كما راكم تشوفوا، motif بال 3D ب l'alicobond doré بال miroir برونز كما راكم تشوفوا. خدمة la finition ما شاء الله، ال motif تاعها بال 3D. فيها les tiroirs هنا en glissière، plus LED من داخل كما راكم تشوفوا، فيها LED يضرب في les tiroirs من داخل. خدمة قلت لكم اناقة ما شاء الله. حنا ما نركزوش قلت لكم بركة غير على اللبها، حنا نركزوا على la finition والصح وال solide كما راكم تشوفوا. ابواب تاعها كما راكم تشوفوا فيهم ابواب تاع نص rail كما راكم تشوفوا، ثاني جو روعه في الديكور، روعه ما شاء الله. ال séparation تاعنا كامل en bois rouge كما راكم تشوفوا فيه، séparation تاعنا كامل حطب. les étagères من داخل فيها 10، نفتحوا لكم تشوفوا la finition والخدمة من داخل كما راكم تشوفوا فيهم 10 les étagères. عندنا ثلاثة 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 هنا، وحدة تاع ال centre كما راكم تشوفوا. خدمة و finition ما شاء الله. ركز على ال carcasse كامل en bois rouge كما راكم تشوفوا فيه. التاج تاعها بال LED من فوق كما راكم تشوفوا، motif 3D plus LED. هذه اثاث مستقبل علمه. زيدكم ملاحظة، ديما عدت نهضر في كل فيديو تاعي، انا البيبان هذو ما نخدموهمش نخاله، نخدموهم high gloss، خدمة originale، خدمة صحيحه ومتينه. النخاله راهي ما تدورش بيا، كل فيديو نهضر عن النخاله، انا النخاله ما تدورش بيا اصلا. نروح لكم دوكا للسرير. السرير تاعها كيما راكم تشوفوا فيه، موديل ما شاء الله، موديل جديد في l'enseigne تاع الجوتشي كيما راكم تشوفوا فيه. capitonnage ما شاء الله بالسفيفه ال doré، capitonnage professionnel، خدمة نظيفة نقية. طول السرير متر وتسعين، العرض متر وستين، زيد مع الصندوق، الصندوق ثاني coffret كبير عريض يهز عرام تاع قش كيما راكم تشوفوا فيه. نروحكم دوكا لل table de nuit. table de nuit ثاني كيما راكم تشوفوا فيها tiroir بال motif l'enseigne غوتشي، motif ثاني ب l'alicobond doré، ال carcasse كامل en bois rouge. les tiroirs تاعها glissière كيما راكم تشوفوا. حنا القجار تاعنا toujours نخدمو en glissière، خدمة نظافة ما شاء الله. نروحو لكم دوكا فيها motif هنا كيما راكم تشوفوا فيها بال miroir، motif بال miroir ما شاء الله. دوكا بقات هنا la coiffeuse. la coiffeuse روعه قمة اناقة. اول حاجة نبداو بها هي فيها كرسي coffret، كرسي encastré، صافر لا كرسي encastré كيما راكم تشوفوا فيه، كرسي كبير عريض يجي ensemble مع la chambre هذه كيما راكم تشوفوا فيها. وفيها trois tiroirs كيما راكم تشوفوا، les tiroirs تاعنا كبار عراض، فيها trois tiroirs كامل en glissière كيما راكم تشوفوا فيها. هذه اثاث مستقبل علمه، وهذه هي خدمة اثاث مستقبل علمه، الصح وال solide و la finition. في الثاني نروح لكم ال miroir تاعها ثاني miroir كبير عريض، عندكم هنا motif بال noir ثاني وعندنا بال jaune كيما راكم تشوفوا فيه، خدمة ما شاء الله. ال carcasse la coiffeuse كامل en bois rouge، خدمة صحيحه متينة solide 100%. بقى لكم نروح لكم السعر تاعها. السعر تاع la chambre هذه راح يكون 14 مليون و800، 14 مليون و800. كرسي ما نهضروش عليه راهو معاه d'origine، ونعطيكم ال sommier en bois rouge ب 14 مليون و800. ال matelas كالعادة راهي عاد متطرفة، ال matelas كيما هضرنا كل فيديو، ال matelas ندوها لكم على chambre هذه بمليون و300. اللي حب يدي matelas وحدها يعني ما يدي لينا حتى حاجة، ال matelas مليون و700 وحدها، مع la chambre رانا نمدو فيها مليون و300. La garantie 100%، matelas originale، matelas حره. اللي حاب يديها مع la chambre مليون و300. اللي حاب يزورنا ثاني نقول له مرحبا بك. المقر تاعنا مدينة العلمه، حي صبايحيه. ارقام الهاتف تاعنا كيما راكم تشوفوا فيهم. احنا النقل حسب البعد والتركيب مجاني، احنا كل ولاية نوصلوا لها حسب البعد تاعها والتركيب مجاني. هذه اثاث مستقبل علمه، تقدروا تزورونا ومرحبا بكم في اي وقت. والسلام عليكم ورحمة الله.